نقدرش نجوزها هك، ما نقدرش نسكت. على بالك انا هذا الخبث، هذو اعداء الجزائر واعداء الفريق الوطني، لازم نفضحوهم. حكيم، على بالك باللي صارت حاجه، بالك الجمهور ما على بالوش، بالك الناس ما حبوش يهضروا عليها. سبحان الله، نفس الشيء اللي حدث في 2019، اين الفريق الوطني كان على موعد الرحيل الى مصر، خرجت بعض الاصوات وين تكلموا على اشياء كاذبه، قالوا باللي جاو النساء الى مركز سيدي موسى هكذا باش يديستابيليزيو l'équipe nationale. مشات هذيك، رحنا وجبنا la Coupe d'Afrique. نفس الشيء حدث في بواقي، وسبحان الله هذا الشخص اللي ندينونسي درك، انا نطلب من الدولة الجزائرية تفتح تحقيق، ولازم الشخص هذا لازم يعامل معاملة العملاء الخونه. واش دار حكيم هذا؟ هذا مناصر حبيت تقول لي؟ لا لا، c'est un youtubeur يعرف روحه. نفس الشيخ، ولا تشفى في واحد البودكاست انا وياك قلت لك هذا الشخص عطاو له la carte AIPS وهو ماشي صحفي، هو يوتيوبر. شكون يطول مصطفى؟ هذا لازم يكون صحفي. لي لا لا، et justement داروا له carte AIPS، عطاو له une mission باش يكسر الفريق الوطني. انا اليوم ما عنديش الشجاعة ما نتكلمش على التقنيه، باش غدوه ما يقولوليش مصطفى كانت عندك معلومات خطيرة تمس الامن الوطني، تمس الفريق الوطني، وسكت. داروا له la carte، عطاو له يحطم الفريق الوطني، ودار هذيك المهمة القذره. اليوم يا سبحان الله راهو في المغرب وعنده l'accréditation. منين جاب l'accréditation؟ ما على بالناش. عنده l'accréditation، دار واحد un post très très grave. D'ailleurs بابات بولبينا ندد بشده، ندد بشده. واش دار حكيم خويا؟ باش تشوف بلي هذا النية تاعو خبيثه، لازم هذا يطرد من المغرب والجزائر تجيبوه باش يتحاسب ويدخل الحبس. واش دار حكيم؟ Il a publié un post ب la photo تاع بولبينا بالهدف، قال لك بولبينا صحابه راقدين راقدين في الفندق، وهو او يتكلم بالتليفون. أوه، حاله كبيرة هذه مصطفى. C'est très grave واش صرا، alors que هو ما دخلش même pas l'hôtel، ما يقدرش يدخل l'hôtel، ومع معلومة كاذبة 100%. حتى بابات بولبينا مسكين دار تكذيب، يعني دار تكذيب وقال لهم يا ولي، قال في ال post هذاك: يا وليدي ما تخافش، اعداء النجاح هذو مازال يكونوا، نتايا sérieux، انا ربيتك، على بالي بليك في الفريق الوطني راك concentré. بالمناسبة بولبينا تزوج مؤخرا. نعم، وشوف يعني، شوف يعني واش راهو يصرا حكيم. علاش حكيم؟ حكيم. حكيم، علاش يصراو هاد الشوفات la veille du match؟ وكان ما عندكش سوء النيه، ها واش تربح درك كي دير هذه المعلومة الخاطئه؟ مصطفى، دور من الان؟ دور، شوف، انا نطلب من وزير الاعلام يدير تحقيق على هذا الشخص المنتحل لصفة الصحفي، هذه وحده. نطلب من رئيس الفيدرالية ان يودع شكوى تدخل. شكوى بمحاولة تحطيم الفريق الوطني على بعد 24 ساعة من مقابله هامه. هنا نغلق القوس. طيب، ماشي. اللي لازم يطرح: لماذا بولبينا بالضبط؟ علاش؟ Pourquoi بولبينا spécialement؟ انا بكل صراحة ما شفت الصوره، هل واضع الصوره؟ لا. الصورة السيد حاكم تليفون، لكن ما يدوش باللي كان في الليل ولا شبان ربي، كان مسموح لهم التليفون، لكن كيفاش تدخل انت؟ ممنوع يدخلوا، كيفاش جبت الصورة هذه؟ خطيرة صح. وزيد نقول لك درك نروح لك بعيد، نمس هذا مس كرامة الجزائر، parce que راهو يمدح في المغرب. صح. Est-ce que c'est normal؟ ما قلتلكش تكلم بالسوء على بلد اخر، لكن تحترم بلدك وما تمدحش البلدان الاخرى. انت راك جزائري تدافع على الفريق الوطني الجزائري. Donc السؤال يبقى مطروح. انا تواصلت مع واحد يوتيوبر، يعني اللي هو ثاني il a publié هذا الشيء، ونشكره على الوطنية تاعو. نحييك خويا الشنوا، انت وطني مخلص، ماشي كيما اليوتيوبر هذا الاخرين، parce que ماشي طيب كاع كيف مصطفى، كيف. دخلتني في ما الموضوع. دخلتلكش، راني نعطي معلومة خطيرة تمس امن الفريق الوطني. انا اليوم ما يهمنيش الحصة تاعك تكنيك ولا نربحوا ونخسروا. est-ce que c'est normal؟ اش راهو يصرى؟ est-ce que c'est normal السيد هذا غدوه بال badge نشوفوه في la conférence de presse؟ وهذا يعني نداء الى السيد رئيس الفيدرالية ووزير الرياضة باش يتحمل المسؤولية تاعو، ما يخليوهش يدخل، parce que يدخل قسما عظما ما نسكت، ما نسكتش انايا. انا الجزائر قبل كل شيء. كيفاش هذا يسب كحاكم، يسبني، يسب كاع الناس، ويعني les privilégiés، يدخل la zone mixte، يبوزي la question، la dernière fois posa la question بالعربيه، وسعيد فلاق المكلف بالاعلام لدى الفيدرالية هو اللي يترجم السؤال لبيتكوفيتش. est-ce que c'est normal ونسكتوا على هذا الشيء؟ donc حبيت تحطم الفريق الوطني عبر اللاعب بولبينا. معلومة خاطئه déjà، normalement الفيدرالية تكذب هذه المعلومه.